اكل عدل، اكل عدل، لا تخليني اعمد ايدي عليك. اي بابا. اذا ما تجر عدل ويا زوجته اشمرك بدار المسنين. اي بابا. فهمت لو لا؟ إيه ان شاء الله، ان شاء الله بابا، اي. شبيك ويا؟ ها؟ رجال كبير، شبيك؟ انا والدي. وذا والدك. لا تتدخل اخوي، شنو حضرتك محامي؟ اخي رجال كبير. شاد ويا زوجتي. يعني زوجتك احسن من عنده؟ زوجتي طبعا احسن من عنده. اخوي لا تتدخل، انت توكل. شنو شبيك؟ توكل حبيبي، توكل. شبيك يا اخي، شبيك؟ انت شنو حضرتك؟ بس هدفت انت ابو المطعم محامي. رجال كبير شلون؟ انا والدي، لا تتدخل اخوي. الله وصى بالوالدين، شبيك انت؟ ما تدري شبيك؟ اخويا شنو حضرتك؟ استريح حبيبي، مكان مال عوائل محترم. المشكلة احنا بالبيت هنا. استريح حبيبي. يا الله، حتى قدام الناس. شو تهز بيدك؟ اخوي لا تتدخل، بدون زحمة عليك، لا تتدخل. شنو تتدخل؟ لا تتدخل، انا والدي. امشي اطلع. شو قوم؟ قوم. عوف ابوك. اخوي لا تتدخل. عوف. لا تقول لوقي. شو تضرب انت؟ شو تضرب؟ لا تقول لوقي. شايف ليه زوجتي جاي؟ اقعد. دوخ اخوي. فخر. امشي. اقعد. انت مالك. ارجع، اقعد، ما تستعد، تصدق صدق ما تستعد انت. دوخ حبيبي، دوخ. رجال كبير. انا والدي حبيبي، بدون تعال زحمة. اطلع برا، تعال تعال. على كيفك، على كيفك ويا ابني هذا ابني، على كيفك ويا. تجربة اجتماعية، بس ثواني، تجربة اجتماعية، تجربة اجتماعية. تفضل استاذ. اشتغلنا بتجربة اجتماعية تتكلم عن الشيء اللي شاهدته. احنا اسفين. بس أنا آسفة إذا صار شيء. احنا نعتذر على الشيء اللي حصل وياك. اسف. اسفين، اسفين. تفضل هنا، تفضل هنا. مسار ممثل كان، تفضل استريح، اهدى على راحة راحتك. مسار كان ممثل، وابو عبير هم كان ممثل بهذا الشيء اللي شاهدته قبل شوي، يتكلم عن الولد العاقل ابنه. اشرب مي، اشرب مي، اهدأ. اقدر اعرف شنو سبب تأثرك لهالدرجة؟ يعني ما اقدر، انا والدي متوفي، ما اتحمل واحد يعيق والده. يا رحمة الله، الله يرحمه.